الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى مساء 2 من أغسطس. الجيش الروسي يستعيد كامل شزيفيار ويواصل التقدم في الجبهة هناك، فيما الوحدات الروسية تضغط بقوة في جبهة دوبروبيليا وسط تراجع الوحدات الأوكرانية. أما فيما يتعلق بالعمليات في جبهات زابوروجي وخاركيف فهي لا تزال مستمرة والجيش الروسي يحرز تقدما. ما الذي جرى؟ تفاصيل كل هذه المعارك تابعوها حتى النهاية، وأتمنى مشاركة الفيديو كي لا تفوتكم أي معلومة. وطبعا حاولوا أن يستفيد الأصدقاء من هذه المعلومات، شاهدوا كل شيء حتى النهاية وشاركوه. نبدأ من العمليات في جبهة شازيفيار. الجيش الروسي تمكن من استعادة السيطرة الكاملة على الضواحي التي كانت تنتشر بها الوحدات الأوكرانية، وحيث كانت توجد مناطق رمادية. دخل الجيش الروسي في البدء إلى ضاحية شيفشينكو، سيطر على كامل هذه المنطقة الممتدة إلى جنوب ميكولاييفكا. هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدونها هي بعمق 1.89 كيلومتر وبعرض 1.38 كيلومتر. الجيش الروسي تحرك على طول الجبهة الموجودة هنا، ضغط بقوة في محاولة لإجبار الوحدات الأوكرانية على التراجع. الأوكران تراجعوا وتمركزوا في اتجاهات ميكولاييفكا، محاولين قدر الإمكان الاحتفاظ بالسيطرة في هذه المناطق في ميكولاييفكا، وتشكيل بعض الخطوط الدفاعية في اتجاه شيرفوني حيث يوجدون. القوات الروسية تخوض معركة كبيرة في هذه الاتجاهات لاستكمال السيطرة في كامل هذه المساحة. وإلى الجنوب في ضاحية يوجني نفس الأمر، الجيش الروسي ضغط بقوة فارضا سيطرته على هذه المنطقة باللون الزهري كما تشاهدونها، منطقة بعمق 720 مترا بامتداد 1.66 كيلومتر. تحرك الجيش الروسي على كامل هذا الامتداد محاولا قدر الإمكان الوصول التحصينات الأسلاك الشائكة التي تشاهدونها هنا، الخطوط الزهرية. الوحدات الروسية تضغط بقوة. حاليا تركيز الوحدات الروسية تم بعدة اتجاهات: العمل باتجاه بوديلسكي، باتجاه شيرفوني وميكولاييفكا. الوحدات الروسية تحاول قدر الإمكان العمل في هذا الاتجاه وكسب السيطرة على كامل هذه المنطقة. دعوني أخبركم مجددا، هذه العمليات ليست وليدة اللحظة، هذه عمليات منذ فترة يقوم بها الجيش الروسي في مسعى منه للسيطرة الكاملة على هذه المنطقة. أعود أقول لكم للمرة الرابعة، لم يكن أحد يتخيل أن معركة كوستانتينيفكا ستنتهي قبل معركة شازيفيار، وهذا ما كان يحاول الأوكران فعله دوما، البقاء قدر الإمكان في أي منطقة في أي اتجاه قريب من خطوط اشتباك قديمة، مثل المنطقة الموجودة هنا في شازيفيار باتجاه مدينة باخمود. وبالتالي العمليات لا تزال قوية ومستمرة للوحدات الروسية لتأمين كامل هذه المنطقة ومنع القوات الأوكرانية من العودة إليها. يبقى السؤال: هل سيحاول الأوكران العودة؟ هل سيستطيع الروس السيطرة على كامل هذه المنطقة؟ الأيام والفترة القادمة ستكشف كل هذا. أما فيما يتعلق بالمنطقة القريبة لجهة كوستانتينيفكا ولكن ضمن محور شازيفيار، الجيش الروسي وسع سيطرته في هذا المكان إلى الغرب من ستينكي، فارضا سيطرته على هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون. الوحدات الروسية سيطرت على هذه المواقع الدفاعية، هذه المنطقة باللون الزهري بعمق 1.17 كيلومتر بامتداد 1.76 كيلومتر. الجيش الروسي تحرك على كامل هذه المساحة. الوحدات الروسية اليوم بمشهد أوسع كما تلاحظون تتحرك على طول هذه المنطقة الموجودة هنا في كامل هذه المساحة. هذه المنطقة تشكل جيبا، منطقة ينتشر بها الجيش الأوكراني للبقاء من قرب من بخمود كما قلت لكم قبل قليل، وهي منطقة يحاول الجيش الروسي السيطرة عليها للتفرغ لمعركة المدن الثلاث: معركة مدينة دريشكيفكا وكراماتورسك وسلافيانسك، وبطبيعة الحال تشاهدون في الأطراف هناك ليمن وهناك دوبروبيليا. وبالتالي يحتاج الجيش
الروسي أن تكون كامل هذه المنطقة هكذا تحت السيطرة ليهاجم ويضغط بشكل أكبر. ووسط كل هذا مجموعات الجيش الروسي تضغط بشكل أكبر نحو ميكولاييفكا، ولكن في نفس الوقت هناك محاولات تسلل للجيش الأوكراني في هذه الجبهة وهذه الخطوط. أما فيما يتعلق بجبهة دوبروبيليا، هنا كان لافتا انسحاب الوحدات الأوكرانية وتراجعهم من مناطق السيطرة هذه حتى دخلتها الوحدات الروسية ووسعت نطاق السيطرة بشكل كامل على هذه المساحة باللون الزهري. عمق التقدم للجيش الروسي بلغ 3.77 كيلومتر بعرض 3.38 كيلومتر. القوات الروسية تضغط بشكل كبير في هذه الجبهة وسط أوامر للوحدات الأوكرانية بالتراجع إلى خطوط خلفية والتمركز بخطوط دفاعية جديدة. الضغط الروسي متواصل باتجاه بلدتي تشيرنييفكا في هذه المنطقة وكراسنويارسكي. الضغط الروسي متواصل أيضا نحو دوبروبيليا مباشرة في هذا الاتجاه وفي خط البلدات الجنوبي. يعني بالرغم من صدور الأوامر بتراجع الوحدات الأوكرانية في هذا القطاع إلى خطوط خلفية، لا يزال الجيش الروسي يضغط من عدة اتجاهات وليس فقط من جهة واحدة. أما فيما يتعلق بجبهة زابوروجي، هنا كانت القوات الروسية قد واصلت تقدمها في ليوبيتسكي. ما الذي جرى؟ الجيش الروسي فرض سيطرته على هذه المساحة هنا كما تلاحظون باللون الزهري. عمق التقدم للجيش الروسي بلغ 1.79 كيلومتر بامتداد 1.84 كيلومتر. العمليات الروسية في هذا الاتجاه هدفها واضح: السيطرة على كامل ليوبيتسكي كهدف أولي والسيطرة على المناطق المحيطة بها. شرحنا أهميتها. أتمنى دوما كما قلت لكم عدم تخطي الفيديوهات، متابعتها بشكل دقيق لمتابعة الشرح. المعركة حاليا قوية في هذه المنطقة، معركة عند مفترق طرق هام للغاية. إضافة لذلك الوحدات الأوكرانية تحاول تنفيذ بعض الهجمات المضادة في هذا الاتجاه وباتجاهات هيركي، والمنطقة هنا تشهد المنطقة هجوم أوكراني مكثف. يحاولون دفع الجيش الروسي للعودة إلى وضعية الدفاع بدلا من شن سلسلة من الهجمات. فهل ستنجح القوات الأوكرانية في إجبار الجيش الروسي على ذلك أم سيواصل الجيش الروسي تقدمه؟ أتمنى أن تكتبوا آراءكم في التعليقات. أما فيما يتعلق بالعمليات في جبهة خاركيف، كان الجيش الروسي قد واصل تقدمه ليقلص مسافة التقاء القوات. الجيش الروسي اليوم يتحرك باتجاه تشورني. التقدم كان على كامل هذه المنطقة باللون الزهري. نتحدث عن تقدم بعمق 2.39 كيلومتر وبعرض الكيلومترين. تحركت الوحدات الروسية وتحاول الدخول إلى تشورني. المسافة التي تفصل الجيش الروسي عن بعضه البعض هي 14.3 كيلومتر، كانت قبل أيام نحو 18 كيلومترا وأكثر. القوات الروسية تحاول إغلاق المنطقة هنا، وهذا أمر الجميع يراقبه وينتظرون إن كانت القوات الروسية ستنجح في ذلك أم ماذا. وفيما يتعلق بالاشتباكات، لا تزال قائمة في محيط بيليكولودياز وباقي الجبهات المعتادة، وكذلك الحال في جبهات ليمن وكوبيانسك وجبهات سومي. أحبائي، هذا كان كل شيء حتى الساعة. أي جديد سأوفيكم به لاحقا. شكرا لكم دوما على كامل وقتكم الثمين، وإلى اللقاء بفيديو آخر.